السلام عليكم الخوت. المهم في هذا الفيديو هذا نوريكم كيفاش تسجلوا في bac libre. المهم اول حاجة غادي تدخلوا في Play Store، غادي هاد التطبيق هذا. هذا اول حاجة تيليشارجيو هو الاول باش ملي تبداو في الخطوات، ملي توصلوا ملي غادي تحتاجوا هاد التطبيق يدخلكم نيشان بلا ما تمشي عاد تشارجي عاد تعاود من الاول. المهم اول حاجة تانستاليو هاد التطبيق هذا من مورا تجيو لهاد ال site هذا، نخلي لكم ال lien ديالو في اول تعليق. ديروا انشاء حساب مترشح، هنايا تكتبوا الرقم ديال la carte ديالكم وديروا التاريخ، ومورا تكليكو على بوابة الهوية الرقمية، غتقراو هادشي هذا وديروا انا موافق. والمورا تختار هاد الاولى المصادقة باستخدام هاتفك وبطاقة الهوية. المهم دابا غادي ندخلكم نيشان لداك التطبيق اللي قلت لكم في الاول، غادي تسناو يدخلوكم، وموراها غادي يعطوكم هاد جوج خانات. الاولى ديال الا كانت عندك la carte قديمة تختار الاولى، الا كانت عندك la carte جديدة تختار الثانية. انا عندي la carte جديدة نختار الثانية. هنايا غادي يعطوك داك الكود اللي كاين في الوجه ديال la carte، كاين واحد الكود كيكون في الجنب، غادي تكتبوا داك الكود. وغادي ديروا valider. من مورا دابا غادي دير la carte في الظهر ديال التليفون، غتحط la carte على الظهر ديال التليفون. هاكا ها هو التليفون قرا la carte، داكشي اوتوماتيك، فهمتي داكشي. المهم تسناو ملي غادي تقرا هاد la carte غادي يعطوك داك المعلومات وداكشي كامل صافي. هو دابا غادي صافي، دابا غادي يرجعوك ثاني لل site، يطلعوك داك المعلومات ديالك كاملين، تقرا ديك المعلومات ديالك وتاكد منهم، تشوف الا كانت شي حاجة غلطه ولا. المهم تشوف داكشي، وراه غدير قبول، يطلعوا لك واحد المعلومات الاخرين عاوتاني، تقراهم تا هو تاكد منهم، وتحط التصويره ديالك. غادي تحط التصويره ديالك وتحط النمرة والجيميل. دير حفظ. المهم الخوت ملي ديروا داك المعلومات وديروا الجيميل والنمره وتحطوا التصويره، طلع لكم هذه انشاء حساب بنجاح، كلمة المرور. تسكرينيو هذه الدراري راه حطيت فيها الكود وداكشي ديالكم. لقد تم ايضا ارسال هذه الوضعية للملف الالكتروني. صافي غادي تمشي تدخل الجيميل، تدخل الجيميل اللي درتي. المهم الخوت ملي غتساليو داك المعلومات تلقاو مصيفطين لكم في الجيميل، تلقاو مصيفطين لكم الايميل وتلقاو مصيفطين لكم الكود. غترجعوا لداك ال site اللي دخلنا ليه في الاول كاع، ديروا تسجيل الدخول. هنا ديروا داك الجيميل اللي وهنا ديروا داك الكود اللي مصيفط لك في الجيميل اللي غديروا تسجيل الدخول. المورا ديروا ال site على شكل PC، غديروا تكليكيو على ثلاث نقاط في جوجل كروم وديروا desktop site، تكليكيو عليها بحال هكايا تولي بحال PC. تدخلوا هنا ديروا طلب الترشيح وديروا تسجيل، كليكيو على هذيك صافي. هنا يطلعوا كاع دوك المعلومات ديالك، تكمل شي معلومات راه ما كاينينش، ما يكونوا ما تلقاهمش غتكملهم، بحال مثلا الجهة والجماعة والعماله. صافي ملي تقراو هاد الشيء هذا تعلموا على هذوك اللي لتحت وديروا حفظ، فهمتي؟ المهم دابا ملي ديروا كلشي ديروا حفظ، صافي غادي يعطيكم بالله راه كلشي هو هذا. غيطلع لكم هنايا تم تسجيل الطلب في انتظار المصادقة المترشحين. المورا غادي تجيو لتحت كاع تاني ديروا مصادقة. صافي ملي دير مصادقة صافي دابا تكونوا كملتوا كاع الخطوات، درتو داكشي اللي خصو يدار كامل. المهم دابا ملي هما غادي يقبلوك كتبقى تدخل كل يومين ولا هذا، المهم كل نهار ولا يومين على حسب ما بغيتي. تدخل لهاد ال site هذا، تدخل لهنا تمت المصادقة عليه من الطلب المترشح. ملي غادي يقبلوك هما في bac libre غادي تلقى هنا تمت المصادقة عليه، يعني من طرف الجماعة ولا المهم من عندهم، ما تلقاش من المترشح هو انت، فهمتي؟ يعني ملي وافقوا عليه هما غادي تلقى شي حاجة اخرى ولا غادي توصلك في ال Gmail. المهم هادشي اللي كاين الخوت في هاد الفيديو، مع السلامة.